بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس سوف نتعرف بحول الله على كيفية إضافة مؤثرات صوتية جديدة إلى برنامج أدوب أوديسيون، وهذه المؤثرات الصوتية تسمى بالفلاتر. فقد نجد مثلا فلترا يحتوي على مجموعة من المؤثرات الصوتية، فهذه الفلاتر عندما نضيفها إلى البرنامج نجدها هنا في قائمة FA ثم في الأمر VST. الآن رغم ضغطنا على هذا الأمر VST فإنه لا يفتح لنا أي لائحة، لأننا لم نقم بعد بتركيب فلتر جديد إلى البرنامج. كي نقوم بتركيب الفلتر فمثله مثل أي برنامج ننصبه على الحاسب. مثلا سنختار هذا الفلتر، أعتذر على ذلك الصوت المصاحب لعملية التركيب. بعد تركيب هذا الفلتر نعود إلى البرنامج، ثم نضغط على قائمة FA، ثم نضغط على الأمر الأخير. بعدها أضغط على الزر Ajouter، ثم أذهب إلى الملف الذي يحتوي على الفلتر الذي قمت بتنصيبه، وهو هذا الملف، ثم أضغط على الزر OK. بعدها أضغط على هذا الزر لكي يقوم بالبحث عن الفلتر. تلاحظون بأن هناك مجموعة من المؤثرات الصوتية التي صاحبت هذا الفلتر. بعدها أقوم بالضغط على الزر OK. مثلا نختار ملفا صوتيا حتى نطبق عليه تلك المؤثرات الصوتية التي قمنا بتنصيبها آنفا. الآن نتجه إلى قائمة FA ثم الأمر VST. كما تلاحظون الآن أصبح مفعلا بهذه اللائحة من المؤثرات الصوتية. ثم نختار مثلا أي مؤثر صوتي، نضغط على الزر للقراءة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نختار مثلا مؤثرا آخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا. إذن هذه هي الطريقة لإضافة مؤثرات صوتية إلى برنامج أدوب أوديسيون، وقد تجدونها في بعض الأحيان مجانية، وقد تجدونها مؤذن عنها في بعض الأحيان. إذن هذا درس بسيط لكيفية إضافة مؤثرات صوتية لبرنامج أدوب أوديسيون CS5. فينصح بعدم إضافة الكثير من هذه الفلاتر إلى البرنامج حتى لا يصبح عمل البرنامج بطيئا. ثم يستحسن أن نتعرف على الفلاتر الأصلية للبرنامج، برنامج أدوب أوديسيون، قبل إضافة المؤثرات الصوتية. فأحيانا يكون هناك
لا معنى لإضافة مؤثرات صوتية قد تجدونها هنا في البرنامج أدوب أوديسيون، فلا داعي لإضافة هذه المؤثرات الصوتية الجديدة. فنكتفي بهذا القدر، وإلى درس لاحق إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.